شوف يا شباب وش جبت لها. جبت لها شامبو هذا والله ما ادري وش هو، او كذا انها ضد القشره، هي ما بها قشره بس اخاف عليها من جبت لها هذه. تعالي. هذه ليه؟ عشان ننظف وجهها كذا. وجبت لها 4 تونة 3 تونة، لاني انا معودها في اكل ثاني مودي تعود عليه. نجيب لها تونة وحركات بركات، ندلعها شوي وننظف وجهها.